ارواح تشوف ارواح تشوف. نجوم الغدي في رمضان، حجل مخنصر والدوار، عيل مولات الدار. اقلبها جديد معي بن عودة، يا والاخضر حاجة مريضة، تزحي عايش في الاوهام، كل يوم جديد بلا تخمام. هاي في مغلية تيفي، ما تراطيش وسويفي، ما عجبتهمش العروبية، حوسوا على الرفاهية. ربي عندي شوية القصبر باش نطيبوا الحريره. يا بسم الله. اوف يا ربي. واش اخالتي العالية؟ نعاونك اخالتي. فاش تعاوني انت قليل صحة، فاش تعاوني المقلوع؟ نعاونك اخالتي العالية. ها يا بدي روح انت روحك تعاوني انا، روح ديرها صحيح. نعاونك اخالتي. اروح يا وليد الله يهديك، واش تعاوني انت ما عاونتش انت روحك، روحي. صحيح صحيح. ها روح يا وليدي. انا نعاونك. انت راك ولد اختي، روح علي. ها روح عليا يا صاحبي، روحي. ها روح الله يهديك، روح روح عليا، روح روح. مر زبل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لك ولد اختي، قالها الحاج ذاك النهار. بسم الله الرحمن الرحيم. اوف لا اله الا الله محمد رسول الله. كشفه هذه اللي ربي جابها لنا. قالها الحاج المخنتر ذاك النهار صيفطه يروح، وانا ما نسمعش الهضرة. يا ربي يا ربي، راني نسيت حتى القصبر نتاعي نسيت. يمو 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 يمو، وين راهم هادو اسيدي؟ واش انا كي بغيت ننتحر ما بانوش. يما الخضر يما، ارواح ارواح. يا الله يهديك، واش راك دير تما؟ لازم ننزل يا نزل، راك طيح هاد العمي نزل. اما شوفي يا مخنتر، روح عليها روح يا لازم ننتل. يما خليني نعبر عن علي الشيطان، خليني نهضر. اخلي رعيتكم مالكم نتوما اللي معاكم كاع ما يهضرش ولا مالكم اسيدي. واش راك باغي تهضر؟ اشوف اما انايا ما قديتش هنايا، او جومي نار انايا هاد المعيشة. شوف واش خصك؟ بالله فمك تا يخليني نهضر مع امك اسيدي مالك. شوف اما انايا تخلوني نمشي نقرا في الجامعة، خليني نمشي للمدينة وشريو لي مرزده. انا نمشي بالله فمك غادي نعمل. شوف اما انا ما نعاودش كلامي، انا نهضر خطره، والله الا نهضر خطره. شوف يا ديروا يا انت راني نسمع عاد الحس مع ربي اشتكاين شكاين فهموني. قال لك باغي ينتحر. شكون هو؟ بالعوده. انزل ولد الحرام انزل. والله ما راني نازل حتى تديروا لي واش راني باغي. واش راك باغي؟ واش راك باغي؟ شوف ابا واه ضحك معايا واحد الضحكة. ها يعطيك الصحة. شوف انا تخلوني نمشي نقرا في المدينة، نمشي للجامعة، شوف وتشريو لي مرزده باش نمشي نقرا ولا ننتحر درك انايا. ما انا جومي نار انا هاد المعيشة. يا انتحر ودي شراك السد انتحر. راني عارف بلي تفرط فيا انا. يا انتحر يا هود. ندير لك واحد الجنازة ولد خالتي ليكس جنازه. يا ابني غير يدها الحاج ما يديك. الله والله الا ندير له جنازه ما لا والله الا غاية ولا تخوفني انا. ديري التهديد انا في داري ديري التهديد. هيا انزل. خليك انزل يا وليدي، انزل وبعد سهل الحال. روح انزل انزل. ودي حصلت الحاجة. يا الحاج ما تنرفش روحك. هود الحاج مخسر شوية عليك. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. تحقروني في دارنا، تحقروني. اشوف يا والله الا غادي كي ننزل غادي نفلقكم. يا ودي شوف اولدي شوف. اصلا ما رانيش عليك انت. شوف يا غير انزل يا ولدي انزل. يا ولي راك باغي نديروه لك انزل. والله يا والله ما انزل يا ولدي انا. يا اخي لا رعيتك والله الا نبغيك الحاج. انزل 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 يا وليدي انزل. شوف كي ينزل جيبه لي روح عرضوا له مليح، روح عرض له. انزل يا ولدي انزل انزل. عشان عندي منك عندنا غير انت. اروح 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 جيبه. حرام يا تنتحر ياك ديري التهديد يا با. خليني يا با نتربح. واش غير جايبينك مهرن؟ جايبينك ما عارف نيستو ولا ما عارف واش هي. عاود راك باغي دير لنا والله ما نعاود. جبت منا حرام انا في داري وديري التهديد انا هنا. والله الا راني غير نزعق ابا. معايا وراك تمارس النظام والديمقراطية. هنا اقعد عند معمي اقعد. امك فيها السكر والطاجين. امك تهضر عليا انت ما كان ما دخلك هذه امور العائلة. ما كان ما دخلك. اجري اترك عليا والله لا غاية. شوف راني هنا با. نقسم لك بالله العلي العظيم يا. ابا باغي تضربني ابا انايا. شوف انا قلت لك حاجة وراك عارفني باللي في الكلمة تاعي ما ندورش. واه. ذاك النهار قلت لك اولدي راك قابض الخرفان ياه واختني من هذه الجامعة تاع الراسه تاع والديك هذه. يا الجامعة هذه راه فيها الفلاس. راك قابض الخرفان تاعك اسيدي وراك خدام وما خصك التاخير. ايوا ابا انايا كرهت من المريحه تاع المعيز وهذه تاع الخرفان اسيدي، والله الا قفرتني انا يوميا. ها الهضرة ها الهضرة ها لا انت الهضرة. يا ابا ما دايرناش دوش كيما الناس باش ندوشوا ابا مالك على هاد الشيطان. يا وليدي راه عندكم واش دوش ندوشوا تاع ابا في السريج؟ يا ودي ديروا لك دوش اسيدي وديروا لك حمام اسيدي، يا غير نقي روحك يا ابن عمي، انت ما تبغيش تدخل الدوش من الشهر للشهر وتقول لي الدوش، ياه. واه ابا انا ندوش انا غير من العيد يا وليدي. يا ربي ما نعرف لا كان شي بيض ولا والو. بسم الله. الله وتقول ولا هذاك المعني هذاك تاع ولد اختو يديه يبيعه. جا البارح شتها راه واحد زوج حبات ما عرفت كانت دايرة. ناخذ كل بيضة كاين الدجاج، كاين الحاج المخنتر داير زوج كوريات تاع الدجاج، البيض وين راه الله اعلم بعلمه. دوك نمشي له يا ربي. يا روح هنا المقلوع، روح روح هنا. واش اخاك؟ روح هنا نهضر معاك، روح يا وليدي. وداك البيض ما كاع نجبره تما هنا، فايت سيمانه وانا ندور وما نجبر والو. لا خالتي البارح لميتي نص بلاطو وكليته، هذا ما كان نص بلاطو وكليته. واه ليها راني نمشي ندور البيض وما نجبرهش. الله يمسك ويمسك حالتك يا المعمي. نهار نهار انت جايبها هنا عطاها للخيانه. انت كليتيني هذا غير بيض. الله يمسك. جاوني انا مشيت ندير لهم السبه ما جبرتش البيضة. اعوذ بالله. ها نروح عاود دوك نصيفط عاود نعوده ولا نصيفط عاود عند الجواري نشري. يا ربي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانا نحصل الفول اختي ياه ولا انت تدي البيض يا هاد الدجاج هادي شهرين وانا هنا نحدي فيها راه محدنا. واش راك دير هنا؟ ان شاء الله. واش راك دير هنا؟ هادي دجاجتي هادي مالكي. وين دجاجتك انت؟ الفيرما تاعكم وين؟ انا اللي وكلها وشربها مالكي. يا هادي دجاجتي وانا هادي شهرين وانا ندير فيها. يا والله الشيطان. شا هو شا باغي ديري؟ ياه شا باغي ديري؟ يا شو شا باغي ندير؟ ياه نهار نهار انتم جايين تخونوا لنا هنا في الصوالح والرزق نتاعنا. قول ما تخافش الله. هذا النهار ما تبغي نجيب لك ولادي والله. هذا النهار اللي ندير ولادك حتى هي خلطوها وديها. يا وليدي بالعودة تعاونوا. خرجوا لي حطوا لي هنا. ما نضرب ريد تشوف ريد نوض ريد نضرب. راه يلعبها الشتي راه يلعبها بالعاني. يا نوض عليا نوض نوض. شحال ديت البيضة؟ البيض قال له البيض البيض واش البيض البيض؟ ها هو البيض. لا حسن فيها كيف رميو عليا برا رميو عليا. روح شوف برا اجري قلع. هي شوف قلع ولا صالحك هي. تقلع ولا ما تقلعش؟ تقلع ولا ما تقلعش؟ شوف براس ام العمال كلب. شوف امها هذا نزيد نشوفها هنايا والله الا مفلقه. والله الا راه خليني في البيض. اعطيه اللعين. انا ومانيش ناكل البيض والله الا غاية. انت هذاك المردوم والله الا غاية. انا نهضر معاك اسيدي غاية. انا مانيش ناكل البيض. هذا راه يجي يدي البيض مني خونا نهار نهار. شوف والله الا مفلقه. زيد يدخل هنا. شوف اليوم الراس يطير اليوم. راني نقول لك باللي الراس يطير. هي تمشى وتشوف الفترة هي نعيدو فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا عندي ما نعرف لا عندي ولاد ولا عندي وتاب. لا اله الا الله محمد رسول الله. مغلية TV عيلة spéciale، ما ضراطيش وسويفي عيلة spéciale.